السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اذا في هذا الشريط الفيديو غنقدم لكم واحد الموقع اللي هو مهم كيصلح لينا باش نصوبوا لي سيت ويب. دونك الموقع العنوان ديالو mapage.fr. دونك هذا هو الموقع. لا باج داكوي ديالو انا غادي نحيدو هادي. دونك لا باج داكوي ديالو كتكون على هذا الشكل. نحيد هاد لوغين فوالا كتكون على هذا الشكل. يعني باش دير انسكريبسيون فيه فقط كتعمر هاد لو فورمولير هذا، كتكتب لو نون دو دومين ديالك وتيكون مثلا .fr.gt، كتعطي لادريس ايميل ديالك وكتختار واحد لو مود باس، وهنا كدير وي جي لو et j'approuve par exemple les conditions d'utilisation de la charte de protection des données tout ça. هنايا وكدير créer une page perso gratuite. alors غادي نشوفوا هذا الموقع هذا. voici l'aperçu de ta page. يعني كيعطيك دي تيم، tu choisis كتختار لو تيم اللي بغيتي. alors les meilleures raisons d'utiliser notre boîte à outils. alors شنو من الاسباب اللي تخليك تستعمل هاد الادوات هادو باش تصوب موقع يعني بلا برمجه بلا حتى شي حاجه؟ هو انه 100% غراتوي، يعني كيعطيك واحد لو نون دو دومين صغير زوين .fr.gt زوين gratuitement. بغيتي ان اوتر نون دو دومين كاين اثمنه مناسبه. alors sans programmer, c'est-à-dire afin de créer une nouvelle page perso, tu n'as besoin d'aucune connaissance en programmation. Il te suffit de quelques minutes. alors c'est un jeu d'enfant optimisé par Google, compatible avec tous les terminaux, compatible avec le web, et il y a de super thèmes design. donc ملي كدير l'inscription كدير login، كتاكتيفي لو كونت بيان سور من لا بواط ايميل. المهم انسكريبسيون عاديه وكتمشي للوغين هنايا. alors انا ديجا عندي ان سيت ويب غندير لوغين. اوكي alors une fois كتدخل كيعطيك السميه ديال الموقع ديالك هنا وتعطيك لي باج ديزاين، لي ايماج امبورتي، لي اكسترا، لي ميساج. هنا غير لي بور ريسيفوار لي ميساج اي تو، لي دوني. ولكن هنا حتى تكون بريميوم عاد كتعطيوك باش تدخل لي دوني ويعطيوك الايميل ولو ريغلاج. بون غادي نهضروا بعدا على لي باج. باغ اكزومبل هنا لي باج يمكن لك دير اجوتي اون نوفيل باج. بون شحال هادي كان يمكن لك تزيد شحال ما بغيتي ديال لي باج يعني بدون حدود. مي مؤخرا ولاو اجوتي اون باج، يعني غادي خاصك تكون يعني تخلص لو نون دو دومين، يعني تولي بريميوم. عاد يزيدوك ان نومبر إليميتي، يعني عطاو غير 5 باج. عندك الحق دير 5 لي باج. غادي نشوفوا الاثمنه هنا. كونطابيليزي بريميوم مانتونون établir illimité partie inférieure. هانتوما تشوفوا الاثمنه ماشي شي حاجه غاليه. alors هنا 5 اورو ولا 6 اورو par mois، وهنايا 10 اورو par mois. يعني غنقولوا 6 اورو الا ضربناها في 10 ولا 11 درهم غتجي تقريبا 66 درهم او 60، ما بين 60 و 66 درهم في الشهر. هنا ما بين 100 و 110 دراهم في الشهر، يعني هذه بلوس، هذه احسن ما كاين. وهنا تعطيك لي كاركتيرستيك
ديال هاد البايمون هذا ديال لو نون دو دومين. بون الاثمنه عندهم نوعا ما رخيصه، ماشي بحال كاين مرخص، ولكن هادو الاثمنه ديالهم بانت لي زعما زوينه، وعندهم كريبتاج HTTPS يعني سيكوريزي. لي بارتي انفيريور الوغ هنا كانوا هنا illimité، عرضهم 5، ولكن ملي كتخلص كتولي illimité، يعني يمكن لك تزيد لي باج اللي بغيتي. هنا لي زادريس ميل بيرسونيل، هنا عندك الحق كنظن وحده، هنا في الاخرى عندك الحق في 50. تيليشارجمون دو فيشي عندك 3 جيجا، تيليشارجمون ديماج هنا 1 جيجا في الغراتوي، 2 جيجا في العادي، و بلس عندك 15 جيجا. الوغ لي دومين يمكن لك تختار .fr ولا تزيد واحد اخر، تزيد ان نون دو دومين .com ولا هما كاتبينهم هنا. كل دومين والثمن ديالو، يعني كاتبينهم فهاد لو منيو كونتكستويل اللي خرج، غادي تقرا تلقى كل دومين والثمن ديالو، يمكن لك تختار اللي بغيتي. هادو لي باج. بالنسبه للديزاين يمكن لك تختار الديزاين اللي بغيتي. هنا يمكن لك تختار واش داك لو منيو او ديك لا باغ ديال العناوين تكون في افقيه ولا عموديه، لو تيب دو منيو. هنا ليماج دو تيتر يمكن لك تختار، كاين بزاف لي زيماج، تختار ديك ليماج ديك الفوقانيه ديال لا باج. لو تيتر هنا لو سو تيتر، اللوغو ديال اللوغو ديالك. هنا تختار لاغيير بلان، لي فلاش، لي بوطون كيفاش يكونوا، لي كولور ديالهم. ومن بعد ما كتختار كدير سوفغاردي. هنايا يمكن لك دير افيشي بلوس دو ريغلاج، غتزيد هنا بلوس دو ريغلاج، تزيد انترو ولا تيتر بيرسو، ولا تزيد المهم لونتيت، شي حاجه ادغوات، شي حاجه اكوش، المهم باش تزيد تقاد الديزاين ديال لي باج ديالك ديال الويب، ديال لو سيت ويب. هنا الا بغيتي تزيد تدخل دي زيماج من الكمبيوتر ديالك ولا من الانترنت، الا كانت ليبر دو دروا بيان سور كتزيد دي زيماج هنا. بون كي كدير هنا كتكليكي هنا باش تزيد دو نوفيل زيماج. انا في الموقع ديالي دايره هاد لي زيماج. هنا كتكليكي هنا وكيعطيك الامكانيه انك تزيد دي زيماج. هنا لا تاي ماكسيمال ديال ليماج هي 400 ف 800 بيكسل، يعني كتكون ليماج صغيره ماشي كبيره باش ما تاخذش بزاف ليسباس في لي باج ديالك. بالنسبه لي ميساج هنا يعني غير بوات دو ميساجري. لي زيكسترا يمكن لك تزيد ان كونتور، ان فورمولير دو كونتاكت، انفو، يمكن لك تزيد شي حاجه. هذا بالنسبه للي تعرفوا HTML. حتى اللي ما تعرفوش تزيدها في الهاد، يعني في راس الصفحه تزيد ان كونتوني. هنا بغيتي تزيد لا كارت ولا عنوان بار كارت شي حاجه، تزيد كل باج دير فيها لي كومونتير، تزيد ايكون فيسبوك، تضيف اون باج دو فوروم فين الناس يكتبوا ويزيدوا الاراء ديالهم، تزيد اون غاليري ديماج، une introduction flash, une liste de liens. يعني كاين بزاف ديال لي زيكسترا. alors blocage du clic droit, désactiver la publicité. وهنا ton propre domaine. هادو كلهم خاصك تخلص باش غادي تضافوا لك، يعني في الموقع ديالك غيكونوا دي بوبليسيتي، ولكن ماشي شي حاجه خايبه، دي بوبليسيتي غير قلالين. pour les données باش تزيد دي دوني ديالك، فيديو ديالك ولا شي حاجه ديالك، خاص تكون بريميوم، يعني خاصك تخلص 12. alors tu veux télécharger des films, de la musique, des PDF et autres fichiers. Pour cela il te faut le pack premium plus. alors تيرجعك باش تخلص داك لو باك. هنا pour le réglage. alors le titre du site web, l'adresse et tout ça. voilà هذا كل ما يتعلق بما باج. غنشوف انا هنايا باغ اكزومبل مي باج.
باج. الوغ كل باج مثلا يمكن لك تدخل ليها، كتكليك عليها هكا كتدخل ليها، يمكن لك تكتب بحال ان فيشي وورد، تكتب هنا تقاد كلشي، يمكن لك تضيف دي ليان هنايا، ويمكن لك تمشي لهاد السورس هادي هنا وتكتب لو كود HTML ديالك. يعني الا بغيتي تصوب لا باج بال HTML الا كنتي كتعرف لا بروغراماسيون HTML او لو ديفلوبمون ويب الا بغينا نقولوا باغ HTML، ممكن تكتب هنا. يعني الا ما لقيتيش شي حاجه فهاد لي زوتي هنايا اللي دير لك شي عنوان ولا شي حاجه، ولا بغيتي تزيد شي اضافه كيمكن لك وما لقيتيهاش هنا، يمكن لك تزيدها باغ HTML. هادشي اللي كاين. يعني هنايا كاين لي زوتي ديكريتور، واش هنا باش تزيد ان لين، هنا باش تسوبريمي ان لين، هنا انسينيي باش دير ان لين في وسط لا باج، هنا باش تضيف ايماج انسيري موديفيي اون ايماج، هنا باش تزيد ان تابلو، هنا باش دير اون لين دو سيباراسيون بحال هادي، هنا باش تزيد ان سمايلي ولا ايموتيكون، هنا لي كولور دو تكست، هنا باش تضيف شي حاجه اون باليز، شي حاجه عندها علاقه بالديفلوبمون. الوغ دونك هادشي اللي كاين هنا ان فوروم ديال لو سيت ويب. يعني الا وحلتي في شي حاجه كتمشي لو فوروم كتلقى بزاف الناس. هنا كاين كيلكو كونساي، هنا كاين دي كونساي كيعطيهم لك في لو سيت ويب، لو droit d'internet، notre pack premium باش كيشرح لك شنو هذا، optimisation pour les moteurs de recherche، des questions générales اللي كيجاوبوا عليها الناس ديال هذا الموقع هذا. دونك هادشي اللي كاين هو باش عجبني سامبل، ما فيهش قوه بلا بلا، ما فيهش قوه الاشهارات، قوه هذا، وفيه المختصر المفيد. هذا ما كان. الا بغيتي تصوبوا ان سيت ويب ديالكم كشي حاجه يعني بسيطه، هذا الموقع هذا الاصل ديالو الماني، يعني شي حاجه سيريوز ومزيان، حتى لابونمون ديالو تيعطي شي حوايج زوينين. فوالا يعني الماني تو دروا ريزيرفي، ويمكن لك تترجموا لدوتش، انجليش، اسبانيول، فرنسي، ايطاليانو، بولسكي، وهذه كنظن الروسيه والتركيه. اذا هذو هما اللغات اللي باش يمكن له باش يمكن لك تكتب. اذا هادشي اللي كاين. شكرا لانكم تبعتوا معايا حتى لاخر الفيديو، والى اللقاء.